السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك عواشركم، تصوموا وتعاودوا باش تمنيتوا ان شاء الله يا ربي يا كريم، جميع على امة محمد. بسم الله على بركة الله. غندير معكم الشباكيه بطريقتي حتى يبقى تدخل رمضان، يومين هذه باش تدخل رمضان عاد غنصاوب انا الشباكيه، حيت كنت مسافرة الصراحة ما كفاتنيش الوقيته. ايوا قلت نشاركها مع المتتبعين واخا بديت معطلة ماشي مشكل. بسم الله على بركة الله. عندي هنا الكاس ديال الماء وتنوضعوا فيه معلقه صغيرة ديال الخرقوم، ونوضعوا فيه معلقه ديال السكر في الماء دافي سخون، وغنحركوها مزيان باش غادي تذوب. بعد ما تندوبوا السكر مع الخرقوم تنديروا واحد الكاس عامر، الكاس ديال العلبة، نص الشنجلان نص اللوز مطحون بقشرته، تنعمروه مزيان. وعندي هنا معلقه ديال القرفه، وعندي معلقه ديال النافع، ومعلقة ديال حبه حلاوة، وشوية ديال الخميره ديال الخبز. هانتوما قداش باش تبان لكم، تتخليها تجي مجعبه. وعندي راس معلقه ديال الملحة. هادو هما النواشي. وغادي ندير معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوة، عفوا هانتوما بحال هكا، معلقه صغيرة باش تتجي مجعبه، تتجي الصراحة زويونه. دابا غادي نخلطوا هاد النواشي مزيان. وعندي نص كاس ديال الماء الزهر، عليه حال الكاس عامر ما عامرش، نقصوا منه واحد 3 المعالق ولا، هانتوما كي تيبان لكم الكاس ما عامرش. دابا غادي نخلط هاد النواشي مزيان. والكاس ديال الزيت الزيتون نخلط، ضروري نخلط هاد النواشي مزيان باش يجينا المذاق مختلف، وتتجي فتية فتية تدوب في الفم، وتتبقى لكم حتى الاخر ديال الشهر، حتى الاخر ديال رمضان. ما تيطرى لي تتبقى ما ناشفة ما والو، تتشرب العسل وتتجي فتية. هانتوما بقاو معايا غادي تشوفوا كي تتجي. وغادي ندير الزيت الزيتون، ما تنديرش الزبدة، اللي بغى يدير الزبدة يديرها، ولكن زيت الزيتون تتجي فتية فتية تدوب في الفم. هانتوما الكاس ما عامرش، حتى هو قريب يعمر، خص ليه غير واحد 2 معالق. بسم الله على بركة الله. دابا هاد الزيت ديال الزيتون لبسوها الشباكيه ديالكم مزيان، هي وهذيك المعلقة ديال الزبدة المزيانه، ما تندوبها ما والو، هكا تعطيه واحد المذاق يعني زويون. ضروري ما ديروش الماء حتى تلبسوا هذيك الزويته الطحين كامل. ومنين تلبسوا لي هذيك الزيت البلدية مزيان تنديروا ثمن 3 المعالق ديال الخل. هانتوما ربع كاس ديال، ماشي 3 المعالق كبار ديال الخل. وتنديروا هذاك الماء ديال الزهر، واللي بغى يدير البيضة يديرها، غير البيضة في القلي تدير لنا هذاك الرغوه، داكشي باش نفادي الصراحة البيضة نديرها. نحاولوا ندخلوا داك ربع نص كاس ديال الماء الزهر، واللي تيعجبو النكهة ديال الزهر يعمر الكاس. بعد ما تندخلوا هذاك الزهر تنجيبو هذاك الماء اللي درنا فيه الخرقوم. الخرقوم والمعلقه ديال السنيده، الا كان عندكم السكر كلاصي ديروه حتى هو. تتعرفوا الشباكيه ضروري تخليوها شوية قاصحة. غادي نديرو هذا الكاس ديال الماء كامل، ودابا غادي نجمعوها. صافي ما بقاش غنزيدو ليها الماء، تتاخذ لينا كاس ديال الماء ونص كاس ديال الماء الزهر. صافي دابا غنعلكها، تطلع ريحه الشنجلان والنافع، يا سلام. غنستمر حتى نعلكها. بعد ما تنعجنوها تنساليوها، تنحيدو هاد المول اللي عجنا فيه، وما غنخليوها لا ترتاح لا والو. ها نتوما فين غنخليوها ترتاح حتى نورقوها. حيت مع فيها الخميره راه ما غادي نخليوهاش ترتاح. الا بغيتو الشباكيه ديالكم تجي مجعبه، هنا اللي تتجي مجعبه بهذه الطريقة اللي تتجي مجعبه. هانتوما وخلاص، اللي عنده الماكينة يدوزها للماكينه. هانتوما ما حد ما طويتوها مزيان، ما حد ما ورقتوها في هاد الطويان بحال هكا، ما حتى تجيكم مجعبه. ما غنخليهاش كاع لا ترتاح لا والو، نفس الوقت راه تنخدمها ونفس الوقت بحال تنعلكها. تديروا ليها واحد 4 ديال الطويات ولا 5 اللي بغيتو نتوما. تبارك الله كي تتجي. ايوا دابا غادي نديروها في واحد البلاستيكه وغادي نخليوها ترخى لينا. هانتوما بحال هكا خليوها واحد 3 دقائق ولا 4 ووليو ليها. بعد ما تنحيدوها من الميكا احنا تنسرحوها باش غادي نقطعوها ونطويوها. هانتوما بحال هكا قطعوها على 4. دابا غادي نطرقهم ونطويهم، غنطرقها ونطويها. ما حد ما طرقناها ما حد ما تجينا الشباكيه زوينة وتجينا معلكه وشاربه العسل. ها نتوما بحال هكا وطويو بحال هكا. وبحال هكا دابا هذه الطويه الاخرانية كاع عليها غادي نستمر هكا حتى نساليهم عاد نولي لكم. عفوا بعد ما تنسرحوها مزيان هانتوما بداو قطعوا ليها الجناب، وهاد الجناب ما تكركبوهمش، خليوهم يعني طوالين في الجميع اي بحال هكا باش منين غنورقوهم عاوتاني باش يجيو لينا زويونين. بحال هكا. الا شفتوا شي بلاصة جاتكم غليظة عاودوا صلحوها بحال هكا. وغادي نقطع، بغيتو تقطعوا بهكا هانتوما قطعوا، ديروا العبار اللي بغيتو هانتوما بحال هكا بحال هكا. شوية البلاصة جاتني غليظة غنقصها كاملة. تنجمعوه بحال هكا ونردوه في البلاستيكه. بالنسبة دابا تنقطعوا العبار اللي بغينا. بالنسبة لي انا تنصغرهم الصراحة، ما تنكبرهمش، تنصغر على حسب باش اللي كلا وحده صافي، الله يجعل البركة. كاين اللي تيديروهم كبار ما تيقدروش يكمل بنادم وحده، وتيضطر يعني اما يخلي النص اما اللهم هكا. وتديروا الزواقه اللي بغيتو. بغيتو العبر اللي انا بالنسبة تندير 5، 1 2 3 4 5، ونمشي عاوتاني 1 1 2 3 4 5، وانا غادية بحال هكا حتى نسالي. وبالنسبة للطويان تندير هكا، تنخلي وحده ونهز وحده ونلصق، غادي نبرك فيها مزيان ونولي نحطها فوق بلاصة العمل ونحلها شوية ونبرك عليها مزيان. هانتوما بحال هكا تتجي صراحة زوينة، وتيبقى لكم نتوما الزواقه اللي بغيتو. وتنعاود وحده معكم، 1 2 3 4 5. اللي بغى يكبر شوية 1، تنطلقوا وحده ونهزوا وحده. بالنسبة للطويان راه كلشي تبارك الله تيعرف الطويان، تيبقاو غير في المقادير اللي تتكون مختلفة. تنحطوها ونبركو عليها ونهزوها بحال هكا، وتيبقى الصراحة الطويان اللي بغيتو نتوما. هانتوما بحال هكا، وتنحطو حتى تنساليو هذيك الكمية اللي عندنا، وهذيك الساعة ونخليوها حتى تنشف. الا كنتم مزروبين عليها ديروها في الثلاجة لتحت باش تنشف لكم دغيا باش تقليوها. الا كنتم ما مزروبينش عليها خليوها حتى تنشف على خاطرها غير على برا ديال الثلاجة. وراه تديروا واحد الكمية كبيرة دغيا دغيا، 1 2 3 5. بغيتو ديروا بالطول بغيتو ديروا بالعرض اللي بغيتو نتوما. تنهزو وحده ونحطو وحده ونلصقو هذاك الراس. واللي بغى يديرهم رقاقين يديرهم، غير شوية ديال اللي تتكون عامرة شوية تتصبر. هانتوما بعد ما تتخلينا الزيت هانتوما تلوحوهم تيتقلاو. العافية مهيله، ضروري ديروا العافية مهيله باش تطيب لكم يعني الشباكيه ديالكم وتتجي فتية وتتجي زوينة. وتنوجدوا العسل من تنطيبو حنا تنلوحو في العسل، ومنين تنحيدو الاولين غير تيمشيو لينا يطيبوا لينا الثانيين تنحيدو الاولين، وهكا غنستمروا حتى نساليو. هذا هو الشكل النهائي ديال الشباكيه ديالنا. من تتعسل لينا تنحيدوها من العسل وتنديروها في واحد الكسكاس حتى تتقطر، وتنرشوها بشوية ديال شنجلان. تتبقى لكم الاختيار اللي بغيتو نتوما، بحال هادي تناولوها في هذا الشهر. الا بغيتو تحتفظوا بها كل عشية تجبدوا يعني من الفريكو، ديروها حتى في الفريكو في البواطه وتبقى تجبدوا غير الجهد اللي بغيتو. راه تتجي يا سلام، شباكيه مقومه باللوز والشنجلان والنافع وحبه حلاوة، تتجي ما شاء الله وتتجي فتية بسم الله على بركة الله، وتتجي رقيقه هانتي وصغيوره. الصراحة باش تيعجبوني هاد الصغيورات، تيعجبوني غير في المذاق، تدير جوج دغمات ولا دغمه. هانتوما كي تتجي تبارك الله تتجي فتية. هانتوما نتمنى تكون واضحة. هانتوما تبارك الله كي تتفرتت ما في سميتو، تتجي فتية واخا يعني ترققوها حيت مع راه فيها الخميره، تتجي يعني رقيقه زويونه. ونتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها ونتمنى تعجبكم في هذا الشهر مبارك سعيد على جميع المسلمين يا ربي يا كريم. وشكرا على المتابعة وشكرا على التعاليق ديالكم الزويونين، تتشجعوني ربي يفرحكم. وشكرا لكم بزاف فين ما كنتو. واخا تعطلت عليكم الصراحة، ما حطيت الشباكيه قبال رمضان، ولكن حتى دخل رمضان بواحد يومين عاد بديت تنصاوب. الصراحة كنت مسافرة، ايوا داكشي علاش. وبصحتكم وراحتكم، خليو لختكم البسمة والتعاليق الزويونين والمتابعة للفيديو. الى عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب، وشكرا لكم فين ما كنتو، والى اللقاء.